السلام عليكم، معكم فؤاد كالعادة في فيديو جديد. اليوم ما لقيت ما نعمل، قلت برا نفركم على اوريدو. جربوا نكلموا مرشد الحرفاء، ان شاء الله يهزوا علينا بركة صباح بكري. تعرف على عروضنا جديدة وخدماتنا، اضغط على 1 باش تتعرف على عروضنا الخاصة، باش تتأكد اللي خدمة البوبي، باش تتحصل على واحد من مرشدي الحرفاء. سوم المكالمة 50 مليم. للتأكيد اضغط على 1، للرجوع إلى القائمة الرئيسية اضغط على 2. مرحبا. مرحبا، السلام. عسلامة مسيو، مرحبا بك. مرحبا، عايش بالله. انتم تسجلوا مكالمات؟ لا لا. في بالي تسجلوا، خاطر عندي قضية في المركز، قالوا لي تشوف تسجيل لازم من شركة اوريدو. لا، ما تسجلوش مسيو. وكي كلمني انا تو واحد يسبني ولا حكاية، كيف باش نعطي الدليل؟ لا، تشكي طلع المكالمة اللي هي صارت في الوقت الفلاني، ما نجموش يسجل. تصور انت مسيو معناها 7 ملايين مشترك، كان يتكلموا منهم 2 ملايين، شوف قداش من المكالمة، هنا ال serveur باش يهزهم هذوما الكل. فهمتك. ما نجمش تسجل العباد الكل، فهمت؟ هذيك اللي يسجلوا بإذن من وكيل جمهورية ولا وزارة الداخلية، وقتها يحطوا ال cible ويسجلوه بالوقت، أما مش هكا باش تلقى المكالمات الكل مسجلين. فهمتك، عايش. voilà، عايش، مرحبا. بالله سامعني، تحبوش على خدام؟ والله تشوف انت في البوتيك، معناها فما les demandes تلقاها في ال site، كان تستحق تشوف تلقى لوطا، كان فما recrutement تشوف تبعث معناها par mail، فهمت؟ باهي. تمشي للبوتيك وتعمل ال demande نتاعك. ما عنديش mail خاطر أنا. يعني كيفاش باش تخدم؟ معناها نمشي للبوتيك شوف. نمشي البوتيك، ما نجمش نكلمكم في التليفون؟ لا، بالتليفون تكلمناش، احنا ما عندناش علاقة بال recrutement. فهمتك. باهي، تخلصوا بالنهار سامحني ولا بالشهر؟